أهلا بك في قناة يوب كافيه. اشترك معانا وفعل جرس الإشعارات واضغط على لايك لو أنت مهتم بأخبار الترندات والمشاهير. رأف قحطاني تطل بجرأة من عرض البحر، والجمهور يستذكر تصريحاتها السابقة أن ما تعريت ومداخلة استعرض. تبعنا للتفاصيل ادعمنا باشتراك ولايك وفعل زر الجرس. بدأت الناشطة السعودية رهف قحطاني تجسد تصوير جديدة على متن أحدى اليخت المبحر في عرض البحر، استعرضت فيها التغييرات الكبيرة الطارئة على وجهها بفعل عملية التجميل للأنف. أضافت إلى معاومتها نعوميتها والهدوء الذي يطغي على تفاصيل التي ضجت الحياة. نشرت رهف القحطاني الشهيرة بزونتها مجموعة صور جديدة من جلسة تصوير عبر خاصية القصص القصيرة الملحقة بحسابها الرسمي بسناب شات، ظهرت فيه بإطلالة صيفية أنوثية جريئة. رهف القحطاني تتعرض للمدونة الشابة على أثر الهجوم لاذع من قبل النشطاء على تطبيق منصات التواصل الاجتماعي الذين انقسموا بين معيبها على ظهورها باعتبارها إنها جريئة وصادم ومعدل بتقنية الفوتوشوب، وبين متهم إياها بالكذب بطريقة غير مباشرة، ذلك باستذكارهم لتصريحاتها السابقة حول دخولها عالم السوشيال ميديا من باب مواكب الرائج وليس بهدف الاستعراض. ولم يخلو الأمر من بعض التعليقات الإيجابية على تغزلت بجمال رهف وأنوثتها البالغة، والتي أشادت مهما ومهارة الطبيب التجميلي الذي عدل لها أنفها. ومن التعليقات إن مش الاستعراض أم الفلتر اللي حللت أمها. وفي لقاء قبل أمس باليوتيوب شكلها الحقيقي شوفوها والجمال السعودي وخشمها يجنن. هذا التجميل الناجح صدق ما شاء الله دكتور السعودي، وهذه اللي مطلقة على عز وشرف وقحطانيات جديدان من أقوالهم. رهف ذو فوتوشوب. رهف القحطاني بعدين تيجي تقول أنا وأنا بدأت في نفس الطريق اللي بيدوه في اللي قبلها وزونكها الرأس الجديدة، وخلصنا من الفلتر رجعت للفوتوشوب وأنا ما تعرقيت. وهذه اللي قالته أنا مداخلة أستعرض وأتعرى. فجرت مشهورة سناب شات خلال الساعات القليلة الماضية ضجة عارمة على السوشيال ميديا عقب كشفها عن دخولها قفص الذهبي مرتين، حيث بيّنت في معرض ردها على سؤال وجه لها حول الموضوع إنها تزوجت للمرة الأولى عندما كانت تبلغ من العمر 17 عامًا، لكنها سرعان ما انفصلت عن زوجها لتدخل القفص الذهبي، وتزوجت مرة ثانية عند بلوغها سن 20 قبل أن تعود وتنفصل عن زوجها المرة الثانية.